أهلا بكم من جديد. النهاردة هنتكلم عن الفنانة السائرة المتمردة كريمان. هنقول في البداية إن هي مواليد 1936 بالقاهرة. عملت في برنامج الأطفال مع بابا شارو. موهبتها ظهرت بقى منذ الطفولة. شاركت في المسرح المدرسي. قدمت أول بطولة ليها في سن 17 سنة فقط، في فيلم الحموات للفاتنات سنة 1953، حيث قدمت في مسابقة للمنتجة آسيا للبحث عن وجه جديد لبطولة فيلمها طبعا اللي هو الحموات الفاتنات. وقدمت وأعجبت بيها آسيا جدا واتعقدت على الفيلم مقابل 100 جنيه. انحصرت بقى في دور البنت الشقية بسبب ملامحها. عملت أعمال كتير مع نجوم كتير، وكانت بتعمل مقالب كبيرة جدا في الفنانين زملائها. كانت مشهورة جدا بالمقالب في الفترة دي. كان صوتها كمان حلو على فكرة، وغنت في أفلامها أو بعض أفلامها، ولحن لها أكبر الملحنين في الفترة دي زي منير مراد وعلي إسماعيل. كان والدها بيخاف عليها وكان بيروح معاها التصوير باستمرار. ما كانش عندها علاقات كتير في الوسط الفني، فكانت بتحب تقعد في المنزل معظم الوقت. اشتغلت 12 سنة تقريبا في الفن، وبعدين اعتزلت بعد ما اتجوزت وأنجبت ابنها الوحيد شيرين، وارتدت الحجاب. وبكده ينتهي الفيديو بتاعنا النهاردة، وتحياتي ليكم.